قال لك احمد كاع الناس ولات تكرهك. خويا، انا كاع الناس اللي ولات تكرهني، اللي كرهني ما بنى لي قبر، واللي بغاني ما بنى لي قصر، حاشا الناس اللي الزينة اللي تبغيني. ها اللي بغاني خويا، والناس كاع ولات تكرهني، ما غاديش نعيش عندهم، راني في داري خويا وبيني وبينهم غير تليفون. اللي كرهني هاك تا وياهم، حاشا السامعين، دز معاهم ومعاك. بكري انايا la famille تاعي اللي قراب ليا وكرهوني، تحالك البراويه طز، اللي قراب ليا وكرهوني، اللي قراب لينا وضرونا، جبنا معاهم عيسى وموسى وكرهونا، تحالك البراويه. قود انت وياهم. احمد، déjà انت احمد طحان على راك مع النساء، déjà احمد الطحان وفرحان على راك بيناتنا حنا النسيوات. ما تروحش تقود، تخدم على روحك، تجيب شي لحم وملح لامك. على قاعد هنا بوسط النساء، الناس كاع كرهوني ما كرهونيش. ما تروحش تقود لامك، تروح تصنافي كي زمانك مع على امك ولا على طاسيلتك ولا على la famille تاعك. كاع مقابلني، حنا النساء رانا مجمعين، انت شاك مقعدني هنا في وسط النساء الوليه. الرجال تحت خير الزمان وليتو تجمعوا مع النسوان وتجمعوا في الجروبات وديروا جروبات في التيك توكات وتهضروا على لالياتكم النساء. وانا مرا وكرهت الهضره.